أودى بك الصبر إلا الوجد ولا رقة، أودى بك الصبر إلا الوجد ولا رقى، وابتز منك النوى غير الذي سرقه، وجفنك الرائد الكذاب مهجته إذا على غير ماء الحسرة انطبقه، ترجى وبين القلى والوصل قد عطفت رقابها القوم حقدا فيك أو ملقا، وربما جم من يهواك مبتعدا والآل أخيب مأتي إذا صدقه. وليس يردي الفتى طول العداء له، لكن إذا الود في أحبابه نفقا، لا أنت تقسو ولا ليت الورى فهمت بأن ترك الشقى في أن تعيك شقى. يا تارك البين في ألفاظ عاشقه أحلى من الوصل في أحشاء من عشقه، ما عشت بعدك إلا طرف أمنية ترى اجتهاد التمني في لقاك لقى، ألم بي ذكرك العاتي فبددني، وانتاب دمعي هواك الفخم فاعتنقا، وصمتك المتقى لا طال أنطقني، والعود يذكو إذا يا ناره حرقا، جفت عروق التأني بعد بعدك، والتحنان مل جوار الحلم فافترقا، والعيش بعدك لا موت فأطلبه، ولا هو العيش حتى أدعيه بقى، كأنني فيك رمل التل حين غدت عليه زينب لا أمنا ولا فرقا. بلى دعوتك والمنأى يقلبني، بلى دعوتك والمنأى يقلبني، ما بين جفن جرى أو خافق خفقا، ورحت فيك صريع الذكريات على جديد حزن ولكن من حشا خلقا، أبكي الطلول وأنعى الدار موحشة، وأحن ما بين رسم شاقني ونقى، وأقتني للأسى ما طاب من جدتي، وإن مثلي لغير النوح ما خلقا، وللديار تعلات بنادي بها، إذا على أهلها كان البكاء تقى، يمم أيا حادي الأضعان موطنهم، وقف به نتناعل أهل والرفقا، نزداد حقدا على الدنيا ونقتل من أرواحنا ما عدا الأشجان والحنقا، فالمرء إن لم يرق طوعا مدامعه أراقها كارها يوما وإن أبقى، وفقدك الإلف ذل لا بليت به، فكيف والإلف بعد القتل قد سحقا. أشكو ولم أدري يا ابن العسكري لمن، وقد جرت مقلتاك الدمع والعلقة، ولست أحذر بعد الصبط موتفة إلا تكن أسفا ممن به لحقة، أعانك الله للأعوان مجدية، كلا ولا زاد فيك الخاذل الحرقا، دهر أتتنا به الدنيا على هرم فلم يخض فتنة إلا وقد حذقا، لازلت منه على ضنك وفي وجل لو لم يكن لي أبو الفضل الشريف وقا، حييته من جوار العلقمي فتى كان اليمين من الإسلام والحدقا، وزرت مرقده المرهوب سائلة مدامعي مذغدت من بابه حلقا، لله قبته والليل جل لها قد كاد بالنور لولا الجود لاحترق. صلى على محمد وعلى حييته من جوار العلقمي فتى حييته من جوار العلقمي فتى كان اليمين من الإسلام والحدقة، وزرت مرقده المرهوب سائلة مدامعي مذغدت من بابه حلقة، لله قبته والليل جل لها قد كاد بالنور لولا الجود لاحترقا، كأنها العرش فوق الماء قد نصبت بها ضمير قضاء الله قد حدقا،
قبر إذا الوفد وافى بابه علمت نفوسهم أن باب الهم قد غلقا، وروضة مازج الإقدام روقتها كأن بنيانها بالحسن قد رشقا. حاشا وما الذل من أخلاق زائرها، لكن بحبل من الإجلال قد ربقا. باب الحوائج لا يلوي القضى يده، حاشاه واليأس في أبوابه شنقا. وإن كفا علي كان يلثمها لو حاولت مشرقا من مغرب شرقا. هذا مناخ المنى هذه منازله، هذا الندى والردى إن غاث أو برقا. هذا هو الغيل فاحذر قبل تدخله أن لا تري ليثه الإذلال والفرقا. حام الضعينة يوم الطف لو عضدت يمناه موسى غداة الطور ما صعقا. عم الأئمة وابن الليث من مضر، أخو الإمامين إن صالا وإن ودقا. ساق العطاشة وقد فتت حشاه ضمن، وفاقد الشيء يعطيه إذا ومقا. وابن العفيفات قد أربى على نسب، ما بين فهر وعليا عامر رحقا. لا والإبا كأبيه في الرجال ولا كأمه في نساء الخدر ذات نقا. كأنه بين طودي نجدة ونهى النهار مجد على سفحيهما انفلقا. عينا أبي طالب الفياض قد علمت من بيته العرب هام الملك والعنقا. حلف الكتاب إذا أنشى تلاوته، حلف الكتاب إذا أنشى تلاوته لم تدر أيهما القرآن إن نطقا. حلف الكتاب إذا أنشى تلاوته لم تدر أيهما القرآن إن نطقا. بدر وللحسن شورى في شمائله، ما بين خلق وأخلاق به اتسقا. كبش الكتيبة عباس المغارة لو، كبش الكتيبة عباس المغارة لو تنفس الصبح في ملقاه لاختنقا. غصت به كربلا مذ قال صارمه من راق قال له ولا تحين رق ولا تحين رقا. يظن لاقيه في الهيجاء أنه من ست الجهات لفرط الهول قد رمقا. ثبت الجنان كبير الحلم قد نسجت له البطولة من أحشائها درقا. واف الفرات فأخلاه وهل علمت عيناك أيهما الجاري إذا اندفقا. واف الفرات فأخلاه وهل علمت عيناك أيهما الجاري إذا اندفقا. وقام من حوله القتلى مجزرة كأنهم حوله في مذهب فرقا. وقلب الماء ظمآنا وخافقه بين الظما والإبا لولا الوفا مزقا. فما نعته مباح الماء شيمته في موقف أنضجت رمضاؤه الأفقا. أبكى أبو الفضل دنياه وأضحكها، أبكى أبو الفضل دنياه وأضحكها. وغادر الدهر لاعيا ولا طلقا، وعاد بالماء لا خاب ابن والده لو أن سهم الردى عن عينه مرقا. فلست أدري أكفاه التي قطعت أم قلب فاطمة من أصله نتقا. وهرق العمد المشؤوم هامته أم أنه شمل آل الله قد فرقا. لم أنس والصبط قد وافاه منحنيا على الجلادة إلا أنه شهقا. على أخيه يريق الدمع لا سلمت محاجر لا يرى فيها البكا خلقا. يعلي النشيج ولم يبق البلاء به للصبر حلا ولا للوجد منطلقا. يقول للصبر صبر بعد فقدك لا، وما الحسام بلا نصل إذا امتشقا. وما المروءة بعد الطيبين سوى أن ينفق المرء من أحشائه العلقا. كسرت ظهري أخي والقوم شامتة، ولا كفقدك حمل زادني رهقا.
وغربتي فيك يوم السلم مهلكة، إذن فكيف وكأس الموت قد دهقا؟ لك الحسين غداة الطف موقفه، حيا عليه الردى والبين قد طبقا. قم وابكه لا سئمت النوح منفردا، يا صاحب الأمر أو فاندب أباك لقا، أو فانتحب له أشلاء موزعة بين القنا أو بأيدي الخيل ملتصقا. أيرتقي الشمر صدر السبط منتعلا لهفي عليك، وهل أنبئت كيف رقى؟ أم فاتك الأمر حاشا والنساء غدت تدافع السمر تحت النقع واليلقى؟ لله حلمك لو فرعون جاز به في إثر موسى.